السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة من فيديوهات القناة ديالنا سولو اس في تي، وكذلك مرحبا بالمتتبعين ديالنا على القناة او على صفحة الفيسبوك ان اس سي بي ار اس في تي. دائما في اطار متابعة الدروس الجدع مشترك اداب وعلوم انسانية خيار فرنسي. دونك بدينا لونيتي 1 لو ايت une source de la vie، وكذلك يعني بالضبط بدينا لو شابيتر 1 l'exploitation des eaux et leur pollution. دونك العنوان ديال الوحده هو الماء مصدر الحياة. الفصل الأول لو شابيتر 1 exploitation des eaux يعني استغلال المياه et leur pollution يعني تلوث المياه. في l'activité 1 l'importance de l'eau et son exploitation، وفي l'activité 2 غادي نشوفوا leur pollution يعني la pollution de l'eau. alors في l'activité 1 كنا هضرنا على الاستعمالات، يعني في الثالثة الكبيرة كنا هضرنا على الاستعمالات ديال المياه، وشفنا الاستعمالات المنزلية، الاستعمالات يعني الفلاحية وكذلك الصناعية. اليوم في رابعة كبيرة غنشوفوا ايفوليسيون دو لا كونسوماسيون دو اي مانيفيستاسيون دو غاسبيلاج. ليفوليسيون سي التطور، لا كونسوماسيون دو يعني تطور استهلاك المياه، اي مانيفيستاسيون دو غاسبيلاج يعني مظاهر تبذير المياه او لا مظاهر ضياع او لا تضييع المياه. اذا في هذه الرابعه كبيره اللي هي ليفوليسيون دو لا كونسوماسيون دو اي مانيفيستاسيون دو غاسبيلاج، اون فا فوار لا كونسوماسيون دو دوميستيك باغ بيي يعني استهلاك المياه المنزليه حسب الدول. غادي نشوفوا كذلك بوتي دو ايفوليسيون دو لا كونسوماسيون دو مونديال ou bien la consommation mondiale d'eau par secteur d'activité يعني تطور استهلاك المياه على المستوى العالمي حسب الأنشطة أو لا يعني المجالات، أو لا الأنشطة حسب المجالات، يعني مجالات صناعية. دونك نشوفوا استهلاك ولا تطور استهلاك الماء في المجال الصناعي، في المجال الفلاحي، وفي المجال المنزلي أو لا في الأنشطة المنزلية. ثالثا صغيرة نشوفوا لي مانيفيستاسيون دو غاسبيلاج دو دون لو سيكتور اغريكول يعني مظاهر تبذير المياه في الميدان الفلاحي. وفي رابعا يعني صغيرة غادي نشوفوا بعض مظاهر تبذير المياه في الأنشطة المنزلية. إذا نبداو على بركة الله. أولا صغيرة كونسوماسيون دو دوميستيك باغ بيي أو لا استهلاك الماء المنزلي أو المياه المنزلية حسب الدول. كيف ما كنشوفوا هنا كندا، لي زيتازيني، لو جابون، لو سويس كيستهلكوا واحد القيمه سيبيريور ا 200 لتر باغ جور باغ بيرسون يعني كل شخص في نهار واحد كيستهلك اكثر من 250 لتر في الدول كندا، لي زيتازيني، الجابون والسويس. بالنسبه لايطالي، لاسبان، السويد، دونك شاك جور un person, bien un individu consomme, bien un personne consomme entre 160 à 250 لتر يعني شخص واحد كيستهلك ما بين 160 حتى ل 250 لتر. بالنسبه للدنمارك، رايوم اوني، فرنسا، كل شخص في يوم واحد كيستهلك ما بين 130 حتى ل 160 لتر. اون المان، لي بييبا، لي بلجيك، اي بلغاريا يعني بلغاريا، شخص واحد في يوم واحد كيستهلك اقل من 130 لتر. بالنسبه لازي، لامريك لاتين، شخص واحد في يوم واحد كيستهلك من 50 حتى يعني 100 لتر. بالنسبه لافريك السبساهاريان، دو 20 à دو 10 à 20 لتر باغ بيرسون باغ جور يعني كل شخص كيستهلك من 10 حتى ل 20 لتر في اليوم الواحد. اذا اناليزي اكسبليكي، دونك هذا on va faire l'analyse et l'explication. Donc كيف ما كنشوفوا هنا يعني la variation ou bien كاينه une variation de la consommation d'eau domestique d'une région à l'autre يعني من منطقه لاخرى. كاين اللي كيستهلك ما بين 160 حتى ل 250، كاين اللي كيستهلك بليس دو 250 لتر، كاين اللي كيستهلك de 10 à 20 لتر ainsi de suite. donc هنا selon les régions ou bien على حسب المناطق، كل منطقه وشحال معدل الاستهلاك الفردي ديال الماء. هنا السبب او هذا الاختلاف اللي راجع ليش كاين راجع المستوى المعيشي. دونك الدول المتقدمه لي بي ديفلوبي
عندهم لاكسي فاسيل لو، يعني الماء متواجد عندهم بشكل متواصل، يعني دائما موجود عندهم الماء. الدول يعني الغير متقدمة أو لا، يعني الدول يعني يعني الفقيره، دونك هنا كيكون عندهم لاكسي الو ليميتي او بيان ديسكونتيني، كيحضر الماء في بعض الساعات ويغيب لايام، يعني ما يقدروش يلقاو الماء. علاش الدول الاخرى عندهم لاكسي فاسيل؟ حيت هما دول غنيه، وكذلك حيت يعني عندهم كيستهلكوا كميه اكبر، بحال مثلا كندا، لي زيتازيني، جابون، سويس، كيستهلكوا اكثر من 200 لتر باغ بيرسون باغ جور، يعني كل شخص كيستهلك في النهار واحد اكثر من 250 لتر. علاش؟ لان هاد الدول الغنيه تيكون عندهم لي زاباغاي الكتروميجان ميناجير، كيكون عندهم لي بيسين، كيكون عندهم يعني بعض الالات، كتكون عندهم لاشاس دو تواليت انسي دو سويت، دونك كتكون عندهم بعض لي زاباري اللي تيستهلكوا كميه مهمه من الماء، بحال لي بيسين، لي جاردان، انسي دو سويت. الدول يعني الغير متقدمه او الدول الفقيره ما تيكونوش عندهم لي بيسين، ما تيكونوش عندهم لي جاردان، ما تيكونوش عندهم يعني لي زاباغي الكتروميناجور، وبالتالي ما تيكونش عندهم يعني une grande consommation، يعني la consommation de l'être ou bien la consommation d'eau par personne par jour تتكون ناقصه، يعني الفرد ما كيستهلكش كميه كبيره. اذا الا بغينا نجاوبوا على السؤال اناليزي، donc le document 7 montre que la consommation individuelle d'eau domestique ménagère variait énormément d'une région à l'autre، يعني الاستهلاك الفردي للمياه، دونك حسب يعني للمياه في المنازل كيتغير من منطقة لأخرى. علاش؟ لي زابيتا دي بيي ديفلوبي ريش كونسوم بوكو دو، الناس الساكنة ديال الدول المتقدمة الغنية كتستهلك بزاف ديال المياه مقارنة مع دول مع سكان يعني المناطق يعني لي سو ديفلوبي او لا الغير غنيه او الغير متطوره. دونك هنا كاينه انيغاليتي، دونك الناس اللي متطورين او الدول المتقدمه الغنيه كتستهلك بزاف مقارنه مع الناس يعني اللي في بيي سو ديفلوبي. دونك هاد لينيغاليتي او عدم التكافؤ او عدم التساوي دي او، يعني كيرجع لايش؟ اولا لو نيفو دو ريفوني او لا مستوى العيش او لا مستوى المردود، الناس كيكونوا لاباس. دونك لي بيرسون ا ريفوني موديست، الناس اللي كي عندهم واحد الدخل لا بغينا نقولوا متوسط او لا معتدل، كيستعملوا كميه قليله utilize une faible quantité d'eau، يعني plus le niveau d'eau de vie est élevé plus l'utilisation de l'eau augmente، يعني كل ما كان مستوى العيش مرتفع كل ما كيكون استعمال المياه بشكل اكبر. ليتيليزاسيون ديز، علاش كيكون يعني ليتيليزاسيون ديز اباراي ميناجير اللي كيستهلكوا كميه كبيره من الماء، كيكونوا عندهم لي جاردان، لا كرياسيون دي جاردان، لي بيسين، دونك هادو كاملين نيسيسيت بليس دو. Les pays développés disposent d'un accès à l'eau potable facile et continu. Donc الدول المتطورة كيوصلوا للماء بشكل سهل ومتواصل، يعني دائما عندهم الماء. alors que dans certains pays، يعني في مقابل بعض الدول، l'accès à l'eau potable est souvent trop de façon discontinue، يعني غالبا تيكون بطرق يعني غير مستمرة وغير متواصلة. علاش؟ لو ديسپونيبل كا سيغتان نور، يعني الماء كيكون ديسپونيبل متواجد في بعض الساعات، ولكن غالبا كيكون منقطع او غير متواجد في عدة ايام، بحال الحاله ديال افغانستان. دونك سي لو كا دو لافغانستان، ليثيوبي، دون دوطخ ريجيون بلي بوفر، يعني في بعض المناطق الاكثر فقرا واللي فقيرين بزاف. لابيتون دوا سو ديبلاسي دي كيلومتر، يعني السكان او لي زابيتون السكان دوا سو ديبلاسي كيخصهم يتنقلوا كيلومترات بوغ ريكيبيري، يعني باش يجيبوا واحد الماء كي نو ريبون با او لا يعني هذاك الماء اللي هو ماشي صحي او لا غير يعني خاضع للمعايير الدوليه للمياه الصالحه للشرب الا بغينا نقول. اذا هنا ثانيا صغيره ليفولوسيون دو لا كونسوماسيون مونديال دو باغ سيكتور اكتيفيتي. دونك على محور الاراتيب عندنا هنا لا كونسوماسيون اون كيلومتر كوب، لا كونسوماسيون دو اون كيلومتر كوب. et en axe des abscesses عندنا les années donc entre 1900 et 2020. donc الا شفنا هنايا
بالنسبه لكاع لي غراف سوا لو غراف de la consommation domestique industrielle ou bien agriculture donc il existe une augmentation continue يعني واحد الارتفاع مستمر لكمية المياه المستهلكة على مستوى المنازل دوميستيك اندستريال اي اغريكولتور يعني وكنشوفوا بان اكبر كمية ديال المياه هي التي تستهلك في الميدان الفلاحي اقل كميه ديال المياه تستهلك في الميدان يعني المنزلي او في الانشطه المنزليه. اذا هنا هاد لا كورب اون روج دونك كتعطينا لا كونسوماسيون توتال يعني ديال لي 3 دومين. دونك الا جينا نشوفوا شنو غنلقاو بانه ما بين 1900 حتى تقريبا 2019 دونك هنا كانت في 1900 كانت 500 كيلومتر كوب، ولكن في 2019 حتى 2025 أصبحت يعني حوالي 5000 كيلومتر كيب، وبالتالي لا كونسوماسيون دو ارتفعت بواحد يعني تقريبا 10 المرات ما بين 1900 و 2025. وبالتالي هنا كومون اون بو اكسبليكي سيت ايفوليسيون، كيفاش نقدروا نفسروه؟ الوغ هنا كاين تطور في الميدان الفلاحي، داكشي علاش عندنا واحد الارتفاع دونك ان ديفلوبمون او بيان يعني الا بغينا نقولوا développement dans le domaine ou bien dans le secteur d'agriculture, développement dans le secteur industriel et développement dans les appareils utilisant l'eau dans les maisons يعني في المنازل يعني. وهنا جا يعني او توتال او بيان الا بغينا نقولوا بشكل عام كاين واحد الارتفاع في النمو الديموغرافي. اذا pour répondre à la question qui nous demande d'analyser et d'expliquer les résultats de ce graphe. Alors la consommation mondiale d'eau dans ces trois secteurs a connu une augmentation continue يعني الاستهلاك العالمي للمياه في هذه المجالات الثلاث دوميستيك اندستريال اغريكولتور عرف اكوني ان اوغمونتاسيون كونتيني واحد الارتفاع مستمر انطلاقا من سنة 1900 جيسكا نوجور يعني حتى الى يومنا الحالي. لا كونسوماسيون توتال دو اي باسي دو يعني الاستهلاك العام للماء الاجمالي للماء مشى من 500 كيلومتر كيوب سنة 1900 حتى ل 5000 كيلومتر كيوب سنة 2019 يعني تضاعف بحوالي 10 مرات. دونك ما بين 1900 و 2019 استهلاك الماء تضاعف 10 مرات. كيفاش نقدروا نفسروا هذا الشيء؟ الوغ كيف ما قلنا قبل قليل لا كرواسونس ديموغرافيك مونديال يعني النمو الديموغرافي العالمي، لاميليوراسيون دو نيفو دو في تطور او لا يعني تحسن مستوى العيش، اي لو شونجمون دي مود دو في يعني تغير طريقه العيش ديال الناس، لي شونجمون كليماتيك التغيرات المناخيه، لو ديفلوبمون انتونس دي اكتيفيتي اندستريال اي اغريكول يعني النمو الكبير او لا يعني المتواتر للانشطه الصناعيه والفلاحيه. ثالثا صغيره لي زاكتيفيتي ou bien les manifestations de gaspillage d'eau dans le secteur agricole يعني مظاهر تبذير المياه في الميدان الفلاحي. هنا كيف ما تشوفوا مع الصوره عندنا واحد الطريقه ديال هاد الطريقه اللي كتشوفوا في الصوره هي طريقه السقي باغ او بيان ليغيغاسيون باغ اسبيراسيون طريقه السقي العلوي. اذا هنا لو طابلو سويفون ريبريزونت لي بوزوان يعني هذا الجدول كيبين لنا لي بوزوان حاجيات ديال الماء اون او بور برودوير الحاجيات ديال الماء باش ننتجوا 1 كيلوغرام ديال الطماطم مطيشه باغ ديفيرون تكنيك ديريغاسيون يعني باش ننتجوا 1 كيلوغرام ديال الطماطم شحال خصنا ديال الماء. الا استعملنا طريقه لي كانو يعني القنوات يعني تندير واحد القناه هنايا ديال الماء وتتعمر بالماء. دونك هنا كيخصنا 50 لتر باش ننتجو كيلوغرام واحد ديال الطماطم. الا درنا لاسبيراسيون يعني هاد الطريقه انابيب كبيره تتفرع منها دي غوبيني اللي كيوزعوا الماء بشكل محيطي او بلان بيريفير. دونك هنا كتسمى الري العلوي لاسبيراسيون او بيان ليغيغاسيون باغ السقي بالري العلوي يعني ليغيغاسيون باغ اسبيراسيون. هنا كنستهلكو فقط 40 لتر باش ننتجو 1 كيلوغرام. هي دونك هاد الطريقه ديال لاسبيراسيون او بيان ليغيغاسيون باغ اسبيراسيون هي احسن من ليغيغاسيون باغ دي كانو
الطريقه الثالثه لو غوت ا غوت، يعني ليغيغاسيون باغ لو غوت ا غوت، الري قطره قطره. باش ننتجو 1 كيلوغرام كنستهلكو 32 لتر، واذا هذه الطريقه هي الطريقه الانسب وهي الطريقه الاكثر حفاظا على الماء. دونك l'irrigation par le goutte à goutte, donc c'est la méthode la plus ou bien le plus économique de l'eau. Alors pour répondre à cette question, analyser les données de tableau, on peut dire que pour une même production agricole يعني من أجل يعني نفس الإنتاج الفلاحي la consommation d'eau varie selon la technique d'irrigation utilisée. يعني الاستهلاك ديال الماء كيختلف على حساب التقنية ديال الري المستعملة. en effet يعني l'irrigation par les méthodes traditionnelles بحالاش لي ميثود تراديسيونيل او الطرق التقليديه هما لاسبيراسيون و لي كانو، و سيرتو هاد ليريغاسيون باغ لي كانو كتضيع لنا الماء بزاف. دونك لي ميثود تراديسيونيل دو كاناليزاسيون سوبرفيسيال غاسبيل بوكو دو، يعني كتضيع لنا كميه كبيره من المياه. لا ميثود لا بلي ايكونوميك ديريغاسيون اي لو غوت ا غوت، يعني الطريقه الاكثر اقتصادا على الماء هي طريقه الري قطره قطرة. رابعا وهي الفقرة ما قبل الأخيرة كيلكو مانيفيستاسيون دو غاسبيلاج دو دون لي زاكتيفيتي دوميستيك، يعني بعض مظاهر تبذير المياه في الأنشطة المنزلية. عندنا 4 صور. الصورة الأولى ان روبيني كي غوت سي 100 لتر دو بيردي شاك جور، يعني هنا واحد الروبيني اللي خاسر تيقطر، يعني كيضيع لينا حوالي 100 لتر ديال الماء في كل نهار. دونك باش نحافظوا على المياه شنو خصنا نديرو؟ تو سامبلومون يعني نصايبوا هذا الروبيني، يا اما نبدلوا الروبيني ولا نبدلوا له فقط هذيك الجلده اللي تتكون عنده لداخل، باش يعني ما يبقاش يقطر، وبالتالي نقتصدوا 100 لتر ديال الماء. بالنسبه لهاد لاشاس هادي دونك اشاك كليك، يعني فاش كنكليكيو هنا سور ان شاس اندوي ان بير دو 10 لتر دو، كتضيع علينا واحد 10 لتر ديال الماء. اذا باش نحافظوا على الماء دونك نقدروا نديروا دي بلاكيت، او بيان نقدروا نديروا واحد لو ميكانيزم اللي غادي يكب لينا في كل كليك غيكب لينا ما بين 3 حتى ل 6 لتر، وبالتالي في كل كليك غنقتصدوا 4 دونك غنقتصدوا 4 حتى ل 10 ديال لي لتر. هنا بوندون لو لافاج او بيان بوندون لا فيسيل، يعني فاش نكونوا مثلا نغسلوا الماعن، كاين اللي تيطلقوا الروبيني وتيبقاو يغسلوا تحته الماعن. الوغ الطريقه اللي مزيانه شنو هي؟ هي نسدوا هاد لا كافيتي، نسدوها ونعمروها بالماء حتى نغسلوا الماعن، ومن بعد يعني هذيك الكميه اللي غنعمروها هي اللي غنغسلوا بها كل شيء. هنا كذلك ليزاج دان تويو دو بوغ نيتوايي لا ميزون اي لو تروطوار، كيستعملوا الماء باش نسيقوا التروطوار او باش نشطبوا التروطوار الى اخره. اذا الطريقه هي ان بدل ما اننا نستعملوا باش نحافظوا على الماء، بدلا اننا نستعملوا هاد التيو باش ننظفوا، نستعملوا الشطابه ونرشوا شويه الماء الى اخره. Donc, en se basant sur le problème de gaspillage d'eau décrit dans ces photos, يعني انطلاقا من هاد الصور et sur vos connaissances, proposez quelques gestes simples pour économiser l'eau au quotidien. يعني اقترح واحد لي جيست سامبل بساطين اللي كيخليونا نستهلكوا او نقتصدوا في المياه. الوغ faire la chasse au robinet qui coule l'eau. دونك هنايا كيف ما قلنا لكم، يا اما كنصايب الروبيني او لا كنبدل الروبيني. علاش؟ لان هذاك الروبيني اللي كيكون تيغوتي يعني تيقطر، فكيضيع علينا 100 لتر في كل نهار. وهنايا كذلك فاش نكونوا تنغسلوا سناننا او فاش كنكونوا يعني تنصايبوا اللحيه ديالنا او ما شابه، فكنسدوا الروبيني ما نخليوهش محلول باش نكونسوميو يعني باش يعني نحافظوا على لا كونسوماسيون في دي نيفو نورمال. باش نخرجوا اون فاكونس، يعني فاش كنخرجوا اون فاكونس او بيان فاش كتكون الدار يعني ما فيهاش السكان، من الاحسن نسدوا العداد وكذلك الانابيب او لا الصنابير ديال المياه. لا شاس كيف ما قلنا ايكيبي سا شاس دو دان ميكانيزم ايكونوميك، ندير هذيك لا شاس دو يعني في لي طواليت. دونك هاد لاشاس هادي ندير ليها واحد لو ميكانيزم اللي يخليها عوض ما تضيع ليا او ما تكب ليا في كل كليك 10 لتر، نخليها تكب ليا ما بين 3 حتى ل 6 لتر.
donc on peut également installer des plaquettes économiques d'eau, des briques ou des bouteilles d'eau. كذلك on peut astucieusement utiliser une machine à laver. نقدروا كذلك on peut récupérer l'eau pour arroser ces plantes. يعني فاش نغسلوا مثلا الفواكه او لا نغسلوا الخضر، هذاك المياه اللي كتشيط لنا من الغسيل ديال الفواكه ولا الخضر نستعملوها في لي طواليت، نعاودوا نستعملوها في لي طواليت او لا نعاودوا نستعملوها باش نسقيو مثلا النباتات. وكذلك نقدروا نجمعوا المياه ديال الامطار ونستعملوها كذلك في لاغوزاج دي فلور الى اخره. بالنسبه لي فواتير بوندون لو لافاج دو فواتير، يعني فاش كنغسلوا الطوموبيل حدا الدار فكنفقدوا اولا كنضيعوا تقريبا 200 لتر، ولكن الا ديناها الانستاسيون فهاد لا ستاسيون كتضيع فقط 60 لتر ديال الماء. وهكا كنكونوا وصلنا لو بيلون ديال لاكتيفيتي نيميرو 1 ou bien l'activité concernant l'exploitation de l'eau et sa pollution. يعني أهمية ou bien l'importance de l'eau et son exploitation. أهمية الماء واستغلاله اللي بغينا نقولوا. إذن يعني حصيلة لهذا النشاط الأول ou bien l'activité 1. Donc شنو كنقولوا؟ l'eau occupe les 3/4 de la surface de terre. Il existe ce 3 états physiques. الماء كيحتل 3/4 من يعني السطح او لا سيرفاس ديال الارض. وكاين على 3 الحالات، يا اما سوليد لا ليكيد لا غاز. اون ديستينغ لو سالي او بيان لي زو سالي، المياه يعني نون بوتابل المالحة، et l'eau douce. L'eau salée est présentée dans les océans et les mers. L'eau douce est présentée dans les glacières, les lacs, les cours d'eau et les nappes phréatiques et l'atmosphère. L'eau douce, utilisable par l'homme et par la plupart des êtres vivants, ne constitue que 2,7% des réserves hydriques terrestres. يعني الماء اللي كيتستعمل من طرف الإنسان ومن طرف أغلبية الكائنات الحية لا يمثل إلا 2.7% من يعني المدخرات المائية الأرضية. L'eau est indispensable à la vie de l'homme et de tous les êtres vivants. Elle entre en majorité dans la constitution de toutes les cellules et les organes des vivants, garantissant sa bon fonctionnement. دونك هنا الماء تيتدخل في التكوين اولا كيكون من ضمن المكونات ديال الخلايا ديال كاع الكائنات الحيه، وبالتالي هنايا كيضمن العمل ديال اعضاء الكائنات الحيه. toutes les activités humaines يعني جميع الانشطه البشريه يعني سواء كانت منزليه فلاحيه او صناعيه sont basées sur l'utilisation de l'eau، يعني كتعتمد على استعمال الماء. سو ليفي دو لا كرواسونس ديموغرافيك. علاش؟ لانه يعني مادام انه عندنا واحد لا كرواسونس ديموغرافيك، لو ديفلوبمون اغريكول اي اندستريال، يعني واحد النمو فلاحي وصناعي، لي بوزوان اون نو اي اون كرواسونس، يعني الحاجيات الى الماء ترتفع بشكل مستمر. الشيء اللي كيخلي هذه الماده الحيويه معرضه للانقراض او لا، يعني ما غيبقاش الماء او لا غتولي واحد الندره حاده في المياه. فاس ا سيت غراف كونسيكونس، يعني بالمقارنه او في مواجهه كل هذه الاشكاليات tout le monde doit s'intégrer pour une bonne gestion de l'eau. يعني العالم كله يجب أن ينخرط في الاستعمال لائق والاستعمال منتظم والمعقل للمياه. سو باتريموان كي غارونتي لافي، يعني هذا الماء اللي كيأمن لنا الحياة، بدونه لا يمكن أن تستمر الحياة. دونك هنا وصلنا لنهاية l'activité 1. يعني بهذا الفيديو كنكونوا سالينا l'activité 1 importance de l'eau et son exploitation. اذا هاد l'unité 1 l'eau est une source de la vie فيها 4 chapitres. وهاد لو chapitre 1
exploitation des eaux et leur pollution يعني استغلال المياه وتلوثها. شفنا فيه l'activité 1 l'importance de l'eau et son exploitation يعني شفنا la première partie du chapitre. مازلنا لا دوزيام بارتي واللي هي غتكون ان شاء الله في الفيديوهات المقبله اللي غنهضروا فيهم على l'activité 2 l'importance de l'eau et son exploitation. Merci pour votre attention, c'est la fin de cette séance.